الله أكبر، عزة لله. فاروق حلب يستعد لدك معاقل الجيش النظامي جيش الأسد في خان عسل. الله أكبر، عزة لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، عزة لله. الله أكبر. عالشبيحة بإذن الله إن شاء الله. الله أكبر. فاروق حلب يدك معاقل جيش النظام الأسدي، جيش الإجرام الأسدي في خال عسل بالمدفع 130. الله أكبر. تكبير. الله أكبر.